هذا نسواليم الشعر نتان زضيختيد قريبة تفوكا مثلا كستواليم هذا مازاليت شي طح سي تاكورتي السبات هذا نسواليم لي زيكويني زوريت لي ميرا 10 عقلي خدمات كستواليم ثورة ذلي كوت هانتي ذلي كوت سنات هانتي سنات كاع الزداد سنات كاع الفير تسواليم على داخل ومن بعد ذاك كتوالي نبداد ميدا نخدم ثقاشي نخدم النص يعني نخدم 24 نتاقاشي نعرف تخدم 22 كي تبغى ومن بعد ذاك ما سولي مثي طوطا شاكير تزاديني تزاد دوزيام رو في فوسين اذورني فوسين راني غاز لي كوت راني تاقاشي ومن بعد تاقاشيني دارني تيهني انسغلي ام كتولي مي طوطا شاكير ثاني طوطا شاكير ديني دنارنا صافي ما دي حضرهم تنضكار ما نسغلي يوسيا يوتا تنزض يوتا تنصبض ادي قيم داكي ذا طوطوش ومن بعد السوالي مكا ما دي حضر داكي اذبذو الصنغا ساير اضغرا ثاقاشي الدغاله اتوالي امكان نذكر ثاقاشيناكي امكان نلي هذا يغال الشالا كي شغل ذا غرفال مو غرفال هادي لي يططش الشالا كي يغال ذا خفيفين مليح ومن بعد تنخير الدغاله غرون اخي قال يعطيكم صحه. انا نوالي تولي ملي كوط ني مكاتي تزداد نداوض ديك كي تنكارود امك نخدم تمزوالو تاكي وتنزافيرا حتى تخدم هكا الزداد تخدم هكا الخير هكا لان وين يدي يخدم سوكسان كينا كخدمه لان وين تيدي يخدم هكا سفله ام كي تبغى كي تخدم هكا سكسير كيحفظها كيحفظ ما تعرف بابور ومن بعد تخدم الخير هكا الفير قد ما تاكي سي فير هكا تعجب اختي حتى درتي السناد كيف اداوض الخير هكا خارده الصفر شكش ما سيزدات كي غوري اسود ميو هكا السنة تاع مرزدات حتى لي كوط تنخدم لي كوط سنة تاع الفير سلاق الكنا تساوى هذا سنة تاع الفير سنة تاع الزداد كان نكمل الخدمة ذين سهلين كل يوم الزمالة يخدم كان هكا عاد تنعني الفير سناف انا الحكا هكا اما نكفاد يسقني كي نغدوين كقراصني سقنان لا نسنقنا سقنان
يعني وين سقارن لي زيكوير هكا هكا كان هكا التبع أما كفيرتيت هكا هكا ها لي زيكوير كيزوريت يمرا 10 هكا السبابة هكا شطح هكا توالي خاطر لأنو ندي قارن ونتولي فاسنين تغمو هكا زوز خديت زوز غادي فاسنين هكا يسمح ما خاطر دا زومي فينا تتبان هكا تبان ندي فاسنين هكا هكا وندوايو تقسيط سمي مشطوحة سمي بدير السكنانة كاسيد الزردة لا خدمة مشطاح لي بومضة راني نخدمو شبو يعني سوغ تيت نخدم زيك ولا قليل الحال لأن تفضل هكا ويكي غدي الباع تفضل ديال الحانوت شو نخدم خاصة كني مشطوحيت نتفدا مكان نخدم سوا نخدم سي مسمار يعني ما خير زابارابلوي هذا ندمو زلاني نو بارابلوي سي نزاد زيك نبدو زيك هكا ميدن مقرا هكا شطح داينو غاتي المزيد ونطفى على سبريد نبدو ماد ناوي لي فاكونس نيغ والسان سميت نبدو هكا كتصوري ونطفى على ما نسات ليكو قديم غاشو نفسي سناود سوا تنخدم ديال تريكو سوا دي قشيره سوا دي بونيين ناخد ليكو نتساوى داسن الخدمه مايلو تريكو مقار مديو ساره تفصيل تخدم يكمام غير وتمام تفصيل زيك هاكي نحفظ نتا غاره ابوط اللي خصو فني غنزلو تيد نتا غاره نفتي تريكوتن نتساوى داسن هكا نحفظ كاينه كاع الحصوله كيحفظها لما ترحم خويا يحفظها ما ذكروش دوت ما يحفظها هكا فرا كنا نستحفظ يتولاس يقيم الخام يعني يتولاس يقبانا تحفظها لها الحرفه تحفظها ما تخدم الحاج يماني ماشي بالصواب تخدم من دعوه نظيماني اما تولاس كود لا الخام مع تداول تماسك خدمت هكا شطح الخدمه غدفع الشطح هنا في المصروف نسد يسمحت طاس هضره عطا الهضره كي يدون ما كاين يدي تقيمم عجبني كل لي ميساج اللي كيتسالو كل لي كومونتير ني يعطيكم الصحه خاص وين يدي يشتمن لا فرحي فرحه نا وين يدينا يشتمي فرحه الخدمه المجهود وكثار داك لاشين كي غتلحو ان شاء الله ماذا وين يدي فرحه نعطي الصحه اعطيكم تدريك الصحه اعطيكم الصحه من دير كيزن عني تابعت انا نزتو على نتصودا السلام ونديكتو يوكتيني تابعن لي ستاجير نينو يوكتي مدوكال الحباب لي زامين من فيسبوك يوك الجروب اللي فيسبوك ياكل لي جروب عطاساني تيدي تابعن كان في مورا بارافن المروك تونس مي كان مي لي مزيغن ياك شو كان في مورا بارافن نورمالمون كاع سميتي مزيغن المروك تونس لا موريتاني ما نتبانيت سي مصر انا مام دي مصريين اللي عندهم قبايل ديالنا سي فرنسا سي الامريكان سي لونجلتير عطيتهم الصحه تورا تكمل هكا ومن بعد ندوي على نصغري تاع قاشي عفانو غالد هذا نطفي السكنيه كي مزولو تا كتدندم تورا نصغري تاع قاشيني يدنرنا فاقدر ذا فوكا تنفوك تولي مثلا مقر
120 كسا ما تاكوريني سنات تعاد نبدو هكا تاع نزضات ثلاثة غتنضكر هكا تزضا ثلاثة زضيعت هكا تضكرا بعد درا الخيط هكا درا الخيط هكا تضكرا سرح غاس هاد الخدمة ثا ان شاء الله كي قلت لا فيديو توالا يوث اسبانيول اللي تيخدمن يعجبني ان شاء الله كي خدمة شوف الاسبانيولي تهدر نفيق ليها ود اختي وكي بوس ثلاثة غير خدمة تالمون لي خدمة يوني ماني ويا عجباسن عن خدمة يوني اللي يوث تشيختك خدمني بوثني خدمي ديول ني غاس لوكازيون ني اكون تيتزكنا امكي تخدم ناس الصحفظة يتيك قلان لي زامي يعني يوتيوب نادي فيسبوك ناس نخدمها توالي ان شاء الله كي امكي تنخدم تثورتك السرحة غتضكرا هكا كي غتزدق يوتا تنزض يوتا تنضكر هكا تضكرا هادو غالا اتبع امكي الزضان تيليكوطني تردو على الخير هكا خالده خاطر هكا تضكرا تنضكرات الزضان هكا الفير هكا ندفير اتضكرا دير الخير هكا زداد هكا رانا تضكرا الخير هكا الفير الزضان هكا الفير هكا رانا تضكرا دير الخير الزداد هكا غنتكمل امان كفافي ومن بعد ندملا امك نبلا الخدمه هكا نوال غرنا ثقال انت تكملها تيكي هادو غالا غنكن بلا الخدمه لا توالام مضقرا تاقاشين ولي ذاك ودوالي انت تاقاشيني من تضقرا نغلي ماي استخدم كان كتيبسته والي استخدم هكا استخدم هكا والي استخدم هكا غادي يبدو غادي يفتته ولا امكا يوغال قادناس الشار شغل لاشي نستخدم داك من بعد لما يكون ينضكر تطفي مكا تطفض مكا نستخدم داك ديال التير هكا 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 يدي على ميم كيوغال دياس يدير هكا يوغال ولي مذاكر ولذا ولذاك ترى نكملها امكا تنبلا من بعد تفسير كليا اما داك الساعه هادو غالا خيرا الشغل الا قاون دينا امكا تنبلا خاطر لا نوه يسين انا ما كتبلال هاد ندم تم زواروثا غنزط هكا غنتنزض دي سنات سنخدم كا الخير هكا ومن بعد حتى كي نزضا اتنا الخرده غن اتنبلا توجور تنقالو تيني نزضا اتنر ولي زيكويني هكا يعني غنقفل اتنقفل ني غتنبلا ني غتنغلق ولا متقبيليت ريش كل يوم امي كيقال اتقفلا الخدمه ياكي نيغ اتغلقا نيغ اتبلاغ لانو اللي قارن انا الزمه هكا ولا هكا امكي تبدا الخدمه داكير اتبلا اتغلق هكا تكمل هكا اما كفيختيت حتى اما كفير لي ماياكي زانيت ان شاء الله دوكنا كون يعجبن
تاع كملها ندوغ على غوركم خاطر هكا كتفوك على فيديو ياك لا ماشي ديس كاميرا باسكم كان ندوغ على تيفوك نوالي غنكات تنفض درت نكاروتني بس نخدم هاك افيد نجبد هاك نجبد تنبلات تيبلا نفتح عفان تورا مكي كفسيت ولا مكي كوغال يلي مليح شغل ني داباي كوغال فوالا شغل شباك شغل الشباكيني شو تسطط نصاردي هذا الطفاط راه هو طرفاكي يوك الطرفاكي النيرون هنا هذاه هكا اثنخيضه ادو على غربه